السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نهضروا على العرض، على المحتوى ديال العرض وكيفاش نشتركوا في العرض. هذا العرض هذا خاص بشرح التمارين والامتحانات بالنسبة للناس ديال باك بلس عبر الانترنت، يعني الدعم والتقويم عبر الانترنت بالنسبة للإس كما كنعرفوا ان الدعم والتقويم بالنسبه لاصحاب الاس دونك ضروري باش انهم يضربوا لا نوت باش انهم يتقبلوا من بعد في المدارس ويضمنوا المستقبل ديالهم. داك الشيء علاش ضروري انك كطالب ديال الاس ضروري انك تمشي لي سونتر والاكاديميات. دونك كاين بعض الطلبه اللي الحاله الماديه ديالهم صعيبه، ما كيقدروش انهم يمشيو لهاد لي سونتر وهاد الاكاديميات. دونك حنايا وفرنا لهم الدعم والتقويم عبر الانترنت بواحد الثمن جد رمزي، يعني ان كل ماده ب50 درهم المده ديال السمستر كامله. امبوسيبل انك تلقى بحال هذا العرض هذا، لان هذه واحد المبادره درناها باش نعاونوا الطلبه اللي الحاله الماديه ديالهم صعيبه، يعني الحاله الماديه ديالهم كتكون صعيبه. الوغ نهضروا شويه على المحتوى نتاع هاد العرض. بالنسبه للناس ديال اس ام بي عندهم جميع الموديلات، اس ام سي جميع الموديلات، اس ام اي دونك بعض الموديلات المات اكسيتيرا. دونك كنشوفوا لي موديل اللي كاين. وبالنسبه للميب الناس اس ا كاينين 4 موديل اللي كاينين هنايا، وبالنسبه للانسا كاين 3 موديل اللي عندنا هنايا. الموديلات اللي كاينين كاين الاتوميستيك، يعني الاتوميستيك بالنسبه للاس ام بي، الاس ام سي والاس ام بي اتوميستيك. وبالنسبه للميب كيسميوه لي ستركتور دو ماتير. دونك كيكون فيه اتوميستيك وكيكون فيه تيرمو شيمي وليزون شيمي، صافي. دونك والليزون ما عرفناش نقدروا نحطوه ولا لا، المهم على حساب الطلب ديال الطلبه نقدروا ان نزيدوا ليزون شيميك، ما عليناش. عندنا في العرض اتوميستيك عندنا اناليز الجبر 1، اناليز 2 و الجبر 2. عندنا ميكانيك دو بوين و تيرموديناميك او تيرموشيمي. هادو هما المواد اللي كاينين في العرض، يعني تقدر انك تشترك فيهم الا كان عندك شي بروبليم من هاد المواد. دونك يعني الا بغيت تشارك فيهم كاملين تقدر تشارك فيهم كاملين. وحنا كنصحوك انك تشترك في موديل واحد حتى تشوف الطريقه ديال الخدمه ديالنا، عاد تشارك في الموديلات الاخرين، ما علينا. الوغ نشوفوا دابا كيفاش كيتم هاد الخدمه هذه، وكيفاش كنحطوا لي فيديوهات وكيفاش نحطوا لي زيكزيرسيس. نمشيو اكزومبل بحال هنايا الاناليز 1. كل موديل كنديروا له الموقع ديالو. بحال هذا موقع ديال اناليز 1 فيه هنايا 5 ديال الخانات. الخانه الاولى عباره على لي تي دي اي لي كونترول بالنسبه للاناليز 1 بالفيديو، يعني كنديروا هنايا كنشدوا التيديات كنهزوا التمارين وكنصحوهم بالفيديو، كنهزوا لي زيكزام وكنهزوا منهم التمارين وكنصحوهم بالفيديو. يعني هاد البارتي هذه هي اللي مهمه بزاف. هنايا كان عندنا كور بالفيديو، يعني هنا فين كنحطوا الكور بالفيديو، والكور راه حاطينه في لاشين. يعني الا بغيت تشوف الطريقه ديال الشرح ديالنا تقدروا تدخلوا لاشين اكزو ماروك تشوفوا الطريقه ديال الشرح ديالنا. هنا كاين لي تي دي بي دي اف، لانكم نتوما ملزم عليكم انكم تصيفطوا لنا التيديات بالتصحيح ديالهم. حنا التيديات بالتصحيح ديالهم كنهزوا منهم بعض التمارين كنشرحوهم في هذا البارتي، يعني كنشرحهم بالفيديو وكنحطوهم لكم هنايا باش انك انت كطالب كتحتاج بزاف ديال التمارين كيشبهوا التمارين ديال لي بروف ديالك. دونك هنايا تلقى التيديات ديال جميع الكليات اللي غادي تصيفطوا لنا نحطوهم هنا. دونك عندك في انك تبريباري بي دي اف. هنايا عندنا كور بي دي اف، هذا ماشي مهم، دونك خاص تخدم بالكور ديال لي بروف ديالك. هنا لي كونترول بي دي اف كيتحطوا هنايا. الوغ هنايا كما كتشوف في هذه البلاصه هذه الخضراء، كنبطاو عليها. هنايا فين يمكن انك تصيفط لنا لي تي دي، يعني انك كتبطا على هذه
هذه دونك كيخرج لك هنا الصفحه تقدر انك تلونسي لنا هنايا تكوبي لنا لي تيدي هكا تصاور ودير اوفغيغ دونك وغادي تصيفطوا لنا سي سامبلومون هنايا فين غادي تصيفطوا لنا لي تيدي. دونك هنايا حيت كنكونوا اونلاين راه كتحل، دونك حيت ما كتكونش اونلاين كيطلب منك تدخل الجيميل عاد انك تقدر تصيفط لنا لي تيدي. ما علينا. دونك دابا نشوفوا الخدمه ديال لي تيديات ولي كونترول بالفيديو كنبطاو عليها بحال هكا. الوغ هنايا كيطلب لنا الكود، دونك حنايا كنعطيكم واحد الكود اكزومبل بحال هكا. دونك اوكي. الوغ كما كتشوف اننا دخل الموقع ديالنا، كما كتشوف انه مازال ما كيبان والو على حساب الكونيكسيون اللي عندك. من بعد راه غادي يبانو لي فيديو سي بيان. الوغ كما كنشوفوا اشنو عندنا هنايا، سيتم وضع فيديوهات جديده. يعني هاد الفيديوهات اللي كاينين دابا راه ماشي غير هما، راه كل سيمانه كنزيدوا فيديوهات. الوغ هنايا بالنسبه كنحطوا العنوان ديال هاد لا فيديوهات اللي عندنا لي نومبر غيال ها هما كاملين. دونك هنايا لي سويت العنوان ديال لي سويت، هنايا لي فونكسيون دو ان فاريابل غيال اكسيتيرا اكسيتيرا. نديرو شي اكزومبل ندخلو بحال هاد التمرين هذا. الوغ ندخلو له هكا. دونك غادي نمشي لنا لليوتيوب انديريكتومون اليوتيوب. الوغ هنايا كما كتشوف الوغ نحيدو الصوت باش ما يدورونجيناش، نكبرو هكا شويه. الوغ نشوفو التمرين دونك بحال هكا. دونك كتحبس دونك كتقرا ليكزيرسيس بحال هكا. الوغ كتسجلو عندك دونك كتطلق وكتفهم ليكزيرسيس ديالك. دونك كما كتشوفوا هنايا النص كنديروا مراجعه ديال الكور اللي غادي نحتاجوه في التمارين. كنديروا مراجعات كنخدموا التمرين معكم يعني واحد الطريقه بروفيسيونيل. الوغ هنايا وفي الاخر حيت كتسالي الفيديو دونك كتحاول انك انت تعاود التمرين بوحدك وتخدمو بوحدك. يعني طريقه بسيطه الخدمه ديالنا. دونك بحال انك كتزيد الدعم والتقويم في لي سونتر ولا الاكاديميات اللي كاينين تما. الوغ كما كتشوفوا هنايا نديرو اكزومبل بحال هذا تمرين اخر بالنسبه للنومبر غيال. كتدخل بحال هكا وكتشوف لي فيديو ديالك عادي كما العاده. كتجي لهنايا كتلقى التمرين كدير هنايا كتحبس. ها هو التمرين كما كتشوفوا ها هو هذا كتقراه وكتخدمو كتسجلو عندك عاد وكتشوف لي فيديو كامل عاد حيت كتسالي عاد كتحاول انك تخدمو بوحدك. الوغ هذه هي الطريقه ديال الخدمه ديالنا. دونك الا عجباتك تقدر تشترك في موديل واحد وتشوف كيفاش كنخدموا. الا عجبك الا شتي واحد التقدم تقدر تشارك في موديلات اخرين. دونك راه واحد الثمن جد رمزي. اما الا جيت تشوفوا الكرات وكذا غير كرات بالنسبه لاصحاب الباك اللي كيقراو مات والفيزيك يعني واحد المات ساهل بزاف وفيزيك ساهل بزاف نيس ما ساهل كما كنقولوا. يعني الا بغيتي تضرب فيه 20 ديالك وكيكون اثمنه كما كتشوفوا كيكونوا شحال كيكون ماده وحده بحال الماط كتكون 300 درهم اكسيتيرا كيكونوا غاليين بزاف. حنايا درنا هذا الثمن هذا باش اننا نعاونوا الطلبه اللي ما عندهمش. دونك باش ان يكون واحد تكافؤ الفرص بين الطلبه لان كنعرفوا ان اغلبيه بعض الطلبه اللي كيمشيو للسونتر كيعاونوهم بزاف. انت كطالب الى عندك الحاله الماديه ديالك ميسوره كنصحك انك تمشي للاكاديميات وتقرا لان غادي يعاونوك بزاف. اكاديميات لي سونتر حاول انك ما تزقلهمش. دونك خاصك تمشي الا كان الحاله الماديه ديال عائلتكم ميسوره. دونك كنصحك انك تمشي لان هاد الاس 1 والاس هاد الدوست هاد الاس 1 والاس 2 والاس 3 والاس 4 هما اللي مهمين باش انك تقدر تمشي للمدارس العليا وتقدر انك تضمن المستقبل ديالك. الوغ كما كتشوفوا هنايا بالنسبه للانصاء عندنا هنايا الاناليز وكاين الميكانيك دو بوين والتيرمو ديناميك. هادو هما اللي كيطلبوا صحاب الانصاء لان حنا راه بدينا العرض. كاينين بعض المشتركين راه جاو المشتركين خدامين معاهم دابا كل سيمانه كنحطوا جديد. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم ونتمنى انكم تشتركوا في العرض. اللي بغى يشترك يجي يشترك. كنصحكم انكم تشتركوا في موديل واحد حتى تشوفوا كيفاش. الا بغيتوا تشاركوا الا
كما كتشوفوا ان الاثمنه رخيصه بزاف، 50 درهم تقدر تشترك في ستاد الموديلات الا كنتي من اس ام بي ولا اس ام سي. دونك هادو هما اللي كيشاركوا عندنا بزاف في ستاد الموديلات، هما صحاب اس ام بي سي هما اللي كيشاركوا في ستاد الموديلات. اما بالنسبه لصحاب ميب كيشاركوا في 4، كيشاركوا في الاناليز، في الالجبر، في الميكانيك دو بوان، وفي التيرمو، شي في الترموديناميك. هادو هما صحاب الميب. وكاين شي وحدين فيهم اللي كيشارك في الاتوميستيك والاتوميستيك. الاتوميستيك بالنسبه للستريكتور دوما كاين اللي كيقرا في الاس، ولكن كاينين الاغلبيه كيقراو في صحاب الميب كيقراو حتى الاس 2. الوغ هادشي اللي كاين صحاب الاو اس تي كيهزو بزاف الالجبر. الالجبر اللي كيهزو بزاف هو الاتوميستيك، حتى الاتوميستيك بزاف كيشاركوا فيه. الوغ نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم.